اذا هم يقولون المظاهرين ارهابية وبحثيه، جا هم الحرقة والقرائين شو نقول عليهم؟ شو نقول عليهم الحرقة والقرائين؟ وحرقوا خيامنا مثل ما حرقوا خيام دينا. سلام الله عليك. ليش؟ سووها مثل معركة الطف بينا. نفس الشيء جاتنا. نفس معركة الطف سووها بينا، ليش؟ ليش؟ نفس الشيء. حسبي الله ونعم الوكيل. رسالة لهذا الفرق ماكو عن معركة. الفرق ماكو، كله جديد. ها ما رجعنا احسن من قبل. اسباع والله اسباع. سوينا كله جديد. وش ما يسوون نسوي وش ما يسوون بينا نسوي احنا، واحنا باقين للموت هنا. الف رحمة على والديك. بعد باقين للموت، الموت بالحقوق. ان شاء الله مدتهم ان شاء الله. الله يوفقكم ان شاء الله، الله يوفقكم. الله يوفقكم. هاي الحجية تدعم بالمظاهرين، تحط فلوس وبطاطين، رحمه على والديك. والله من جاب رحمه على والديك. الله كرمه وظهري عملية وظهري. العد والما عد، ولا واحد دعمني ولا واحد جاب لي ولا واحد اعطاني، يشهد الله من جاب الخاص انا جاي طرف غدا وعشاء وريوق، ما واحد جاب له بنيه، ما واحد قال ها جاي تشتري، ما واحد قال ولا نشرب، ظلت يم الله. الله يوفقك. على والديك. أما أنت أم حسين على راس أم حسين. من الناس او عفت ظهري وعفت رجلي.